السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا لا فيديو ديال اليوم. ان شاء الله يعجبكم الاقتراح ديال اليوم. غادي نشارك معكم فطيره محشيه بواحد العجين اللي كيجي غزال غزال، وواحد الحشوه اللي اقتصاديه ولذيذه. فتابعوا معايا الفيديو حتى الاخير، غير هو الله يجازيكم بالخير. الا كتعجبكم هذه القناه واخا غير شويه فكثروا ليها اللايكات للتشجيع فقط، وسجلوا الوصفه عندكم، اكيد غادي تحتاجوها للشهر الفضيل، وشاركوها مع الاهل والاحباب باش تعموا الفائده. وندوزو مباشره للمكونات. عندي 3 ديال الكيسان ديال الدقيق الابيض، غادي نغربلهم القياس بكاس ديال العنبه. المكونات ديال هذا العجين ساهله. غادي نضيف كذلك خميره فوريه على حسب الجو، الا كان الجو بارد كتكثروا شويه. عندي معلقه صغيره ديال سكر سنيده، وعندي الملح على حسب الذوق، وجوج معالق كبار ديال زيت الزيتون او لا زيت المائده. الا متوفر لكم زيت الزيتون كان احسن. وغادي نخلط بالماء دافي الا كان الجو بارد، اما الا كان الحال يعني هكا سخون فكتخلطوا بالماء عادي. صافي كنجمع هاد العجينه، كتكون عجينه لينه، كندلكها واحد شويه غير بيد وحده، راه العجينه قليله. كنديها ونجيبها حتى كتدلك مزيان وكتولي عجينه لينه. صافي وكنخليوها ترتاح جانبا، غنغطيها ونخليها ترتاح. وغادي ندوزو نحضروا الحشوه ديالتنا. وانتم كتشاهدوا الفيديو ما تنساوش داك اللايك. عندي هنا في الحشوه اللي كتبقى اختياريه، درت حبه ديال البصل كبيره، حبه ديال الفلفله صفراء، وحبه ديال الفلفله خضراء، وحبه ديال الفلفله حمراء، وزيت المائده، والقليل من الملح على حسب الذوق. وغادي نديرهم يتشحروا فوق البوطه حتى كيدبالوا بهذا الشكل هذا. من بعد غادي نضيف ليهم واحد الصدر ديال الدجاج مقطع مربعات. عندي في التوابل ثومه غبره، توابل ديال الدجاج، معلقه صغيره ديال الهريسه، معلقه صغيره ديال السكينجبير اي الزنجبيل، راس معلقه صغير يعني راس معلقه ديال الابزار غير شويه، وشويه ديال التحميره اي بابريكا. انا هنا في الحشوات كيف ما كتلاحظوا في الحشوات ديالي كندير الهريسه وانتم على حسب الذوق وعلى حسب افراد العائله واش كيبغيو الهريسه او لا. صافي غادي نضيف داك الدجاج، البصل والفلافل من بعد ما تشحروا، وغادي نضيف التوابل في اخر مرحله باش ما كيبقاوش يتحرقوا ليا. صافي حتى كينشفوا من الماء ديالهم وكنطفي على النار. هنا جانبا راه عندي عفوا العجينه ديالتي راه اختمرات بهذا الشكل هذا، يعني ضعف الحجم ديالها. غادي نقسمها على جوج، يعني جوج ديال الكويرات. انا هنا درت وحده، يعني فايته وحده بواحد شويه، يعني وحده ديك اللي صغيره غنديرها هي في الطبقه الاولى، وهذيك اللي كبيره شويه غنديرها في الطبقه الثانيه كيف ما غتلاحظوا في الفيديو. يعني على حسب نتوما طريقه الخدمه كيفاش دايره، يعني كله كيفاش كيشكل هاد الفطيره اولا هاد الخبزه المعمره. الا بغيتوا تضيفوا الفينو في العجينه ديالكم فممكن. انا درتها كامله بالدقيق الابيض، نتوما تقدروا تضيفوا ديك نص كاس ديال الفينو اولا كاس ديال الفينو. هنا غادي من بعد ما ارتاحوا ليا هذوك جوج كرصات غادي نسرح الكرصه الاولى اللي غنديرها في التحت، غادي نسرحها مزيان وغادي نرققها بهذا الشكل هذا. يعني ضروري ترقوا العجينه لانها مازال كتنفخ في الفران اولا في المقله، يعني نتوما على حسب. انا غندخلها الفران، نتوما تقدروا ديروها على غير في فوق البوطه على حسب نتوما واش كتفضلوا. انا غنديرها في هذا المول هذا الزجاجي، نتوما تقدروا ديروها في المقله الثقيله باش تجيكم ساهله. هذا المول هذا في القطر ديالو 32 سنتيم. صافي غادي نجيبها بعد ما سرحتها مزيان وكنستعن بشويه ديال الدقيق. صافي وغندير الحشوه من بعد ما بردات، يعني ضروري تكون الحشوه بارده. انا تبارك الله راه كثرت الحشوه، راه جاتني ديك الطبقه ديال الحشوه يعني غليظه باينه، وانتم على حسب شنو بغيتوا، واش حشوه قليله اولا كثيره. المهم داكشي كيبقى لكم اختياري. والحشوه كتفنوا فيها، ديروا اي حشوه نتوما كتفضلوا. انا درت الدجاج، تقدروا ديروا نتوما الكفته الطون يعني اللي بغيتوا. صافي من بعد ما درت الحشوه غادي ندوزو للقطعه الثانيه. غادي نسرحها بنفس الطريقه، كنستعمل بالقليل فقط من الدقيق لان هاد العجينه كتجي لينه وكتساعدنا في الخدمه، يعني كتلعبوا بها كيف ما بغيتوا. كيف ما كتشوفوا راه ما كتلصقش، يعني دغيا كتخدم معانا. شوفوا معايا الرق ديالها.
صافي. ودابا غادي نديرها على الحشوه. قبل درت واحد شويه ديال الفرماج ديال الموتزاريلا، هكا قطعته قطع، اولا كتحكوه يعني اللي بغيتو الا متواجد عندكم، اولا تقدروا ديروا غير الفرماج المثلث العادي. صافي. وغادي نحاول نديرها فوق منها كيف ما شفتوا، راه درتها كبر من القطعه الاولى باش هكا كنخشيها من التحت. يعني الفيديو راه شارح نفسه بهذه الطريقه هذه، وانتم تقدروا تزديوهم يعني بطريقه اللي جاتكم مناسبه. الا درتوها مثلا في المقله فبامكانكم غير تزديوها هكا، تزديو العجينه مع بعضياتها بالاستعانه من دهنوا العجينه الاولى بالماء وتزديوها هكا. انا ما عندي هذا المول هكا عنده دوك الحواف طالعين فما جاتنيش ديك العمليه، فدرت العجينه من التحت. راه ملي كطيب ما كتبقى تبان حتى شي حاجه. هنا وتقبتها قبل بالكيغدون كيف ما شفتوا باش ما تنتفخش ليا في الفران. وهنا التزيين كيبقى اختياري. انا هنا درت شويه ديال لاصوص ديال البيتزا اولا مطيشات الحك، خففتها بشويه ديال الماء، ضفت ليها شويه ديال التحميره وشويه القلي راس معلقه د الهريسه، انا من محبي الهريسه. دهنتها مزيان ورشيت هكا، حكيت هكا الفرماج. وكيبقى هادشي اختياري. الا ما بغيتوش ديروا الفرماج فبامكانكم دهنوها غير بالبيض وترشوها هكا بالزنجلان، يعني لكم الاختيار. ودخلتها الفران يكون سخون ناقص العافيه، يعني كطيب على خاطرها حتى كتشوفوها راها تحمرات من الجناب وطابت. كتهبطوها غير شويه يذوب داك الفرماج صافي وكتخرجوها. وهذا هو الشكل ديالها. راها كتجي ما تشبعوش منها، كتجي واحد الفطيره اللي لذيذه خفيفه. داك العجين كيجي قطني كيف ما كتلاحظوا معايا، كتجي قطنيه وزوينه بزاف. غير انا هذا الفرماج يعني ما خرجش فيه زوين صراحه، ماشي داك الفرماج اللي كيذوب وكيجي هكا مجبد. هاد النوعيه خرجت فيها ما زويناش، ولكن قاضي الغرض. وانتم ديروا اي فرماج كتفضلوا اولا كتبغيو. صافي. وغادي نقطعها معاكم على هذا الشكل هذا. نتوما الا كان عندكم هذاك المول اولا طاوه ما عندهاش الحواف فراه تقدروا تقطعوها وهي خضراء. تعلموا هذوك المثلثات ديالكم يعني وهي خضراء، ملي كتدخلوها الفران وكطيب ملي كتجيو تقطعوها في الاخر يعني كيجيكم ساهلين في التقطيع. وهذا هو الشكل ديالها النهائي من الداخل. الصراحه راه كتجي لذيذه وكتجي داك العجين كيجي هكا رقيق ما كيجيش نهائيا غليظ، وديك الحشوه كتجي باينه. نتمنى اخواني اخواتي تجربوا الوصفه تسجلوها عندكم. غادي نخلي لكم المقادير اسفل الفيديو. كنشكركم بزاف بزاف على حسن المتابعه. اللي وصلتوا معايا حتى لهنا كنشكركم بزاف بزاف، وكنضرب لكم موعد الفيديو قادم وصفات جداد بحول الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.